دراري، قبل ما ندخلوا الفيديو ديالنا، كاين واحد الموضوع ولا واحد الترين اللي بالبلد ديال بصح دابا في السوشيال ميديا. هذا الموضوع اسيدي كيقول باللي كاع البنات، بين قوسين، اللي كانوا كيتصوروا شي تصاور ماشي تلهيه، فهمتي، شي تصاور plus 18، المهم شي حاجة ماشي تلهيه، جا شي واحد دار داكشي كامل غوق، جمعو في واحد ال pack dossier ودار ليه ال public. المهم دار ليه بف ولا كلشي كتدخل كتشوف داكشي. فتقدر تكون كضرب دويره في داك ال pack، واخا انا ما كنصحش بهادشي الدراري، غير هو تقدر تكون كضرب شي دويره تما تلقى بنت درب كامل، تلقى شي. المهم انا ما سوقيش، انا كنشرح لكم هذا الموضوع حيت هذا الموضوع هذا عنده علاقة بالحلقة ديالنا اليوم. راك عارف فاش كطلع شي حاجة ترين فضروري كينتجوا عليها ترولات وداك الشيء. وبما ان الحلقة ديالنا اليوم هي الحلقة الخامسة من سلسلة ال memes، السلسلة اللي كنضحكوا ونشطوا فيها ونحيدوا الهموم ديالنا، فجزء من هذه الحلقة هذه غيكونوا عندهم علاقة بهذا الموضوع هذا. فانا بغيت نشرحه لك باش تكون عارف، فهمتي، باش تفهم دوك الترولات باش يضحكوك، فهمتي، ولا ما كيضحكوكش غادي ما غنتفاهموا. فاذا كنتي اول مرة كتشوفني، تشوف هذا الوجه هذا، ما تنساش تابونا في la chaîne، دير like الفيديو، نزل تحت دير شي commentaire، هادشي ما غيضرك بوالو ولكن غينفعني انا بزاف، وشكرا لك بالمقابل. ولا بغيتي دوز عندي الانستغرام فراه هو هذا، مرحبا بك تما، كنضحكوا كنشطوا انت ولا انت، فهمتي، كما كنتي دري ولا بنت مرحبا بك. و let's go نبداو الفيديو ديالنا. قال لك اسيدي برنامج عائلي. داخل بيه وكتلعب بيه، ما دخلش معاك في السكتش وانت تنبشو ودخلتيه معاك. خالتي لطيفة احرار ولا مع لطيفة رأفت، الله يرحم لك الوالدين، وبقى تقول اشناهي هاد الحاجة اللي دخلها معاه، فهمتي، وشنو هي هاد الحاجة اللي كيلعب بها. الله يرحم لك الوالدين، راه génération ديالكم ماشي هي ال génération ديال الله يرحم بوك. بقيت دخلتي معاك اللي كيديو، دخلتي معاك شي العائل، المهم بقاي تقولي اش دخلتي وزيدي حدا ديك الحاجة، فهمتي. راه لا حول ولا قوة الا بالله وحق الرب. قال لك والله ما عادي هاد خونا هذا. هاد خونا هذا راه غيكون عندنا بزاف في هاد الحلقة هادي، فوجدوا روسكم، وجدوا روسكم، وحتى واحد ما يتجاجي حيت اسطورة، فهمتيني. وحتى حنا بغينا نوجهوا واحد الرسالة خاصة للخيب السمية، رئيس اخواننا الجزائريين، بعد لينا شوية من، راك عارف راك حضيتينا بزاف، فبعد لينا شوية من اللعيبة ديالنا، راه والله الا ضغطتي عليها بزاف. غير هو ديك اللي انت تتسهر على قبلها راه كتنوض حتى 3 العشية ما عندهاش هدف في حياتها، ونكون ما عندهاش هدف. ومن بعد انت عندك هدف، انت عندك مسؤولية. لا ما عنديش. انت هو الكبير في الدار. انا هو الكبير، وما عنديش هدف. يلاه في ضدك انا ما عنديش هدف. وزيدها بالحب طر يا ولد طر. خويا في ضدك هذا بالضبط، هذا خونا هذا في ضده. حنا مع الدراري ما عندهم حتى شي حاجة، مثالي يزيدوها بالحب، يزيدوا اللي بغى. بعد منا انت اغبر، ما بقاش تطلع لينا في ديك، كنطلع وكتسكرولي في انستغرام كنلقاه راه ما فهمتش هادشي كيطلع لك بحال انت اش كدير هنايا، فهمت. هو بالضبط اش كيدير تما، فهمت. المهم كيقول اش كدير هنايا كدا. خويا الله يرحم لك الوالدين، قطع، حبس داك المحتوى، بدل، دير شي راه ما motivation ما والو، ولا دايرها بلا anglais هكا دايرين حنا، فهمتي، المغاربة تقدر تكون كتنصحنا وكنضحكوا. فالله يحفظك لما يقول. بالرجوله ما تبغاش العدوك، لمست يد متعمدة واضحة وشدها الفار وكلشي. خديالي شوف شعرها مشى، شعرها مشى والله تمشى برا. دابا عرفتي كيصيفطوا ليا بزاف. بلاش، انا حاليا باقي ما فهمتش الفيديو مزيان، ولكن اللي فهمت باللي ولاو كيضحكوا علينا الهنود. شوف يا ربي ما تكونش كيما فهمت، يا ربي ما تكونش كيما فهمت. صافي صافي، هادشي اللي بغيتو. من بعد ما كنا حنا اللي كنضحكوا عليهم، حنا اللي دايرينهم ترين بالافلام ديالهم وبداك الشيء، رديتونا ضحكه. ومع من؟ اقول لي مع الهنود. صافي هادشي اللي بغيتو الدريات. وبشي بالضبط هاد صاحبه الضحك العجيبة، فهي عارف هي بالرجوله بداك الشيء باش طلعات، غير هي والله تتي قطعي حبسي تتي الله يرحم لك ويدي. ما حد داك الشيء كان بيناتنا، كنا مقبلين وكنضحكوا به حد وصل. والهنود اصاحبي، الهنود اللي شدوا الحاجة، راه كلشي شاف، كلشي عارف. الله يرحم لك الوالدين. الدريات خليو في الصورة ديال المغاربة زوين. كلشي كيتشكى من جوده التعليق في البطولة الوطنية، التعليق في العالم الموازي. بالضبط العالم الموازي اللي غيكون كيقصدوا به هنا هما الجزائريين، خوتنا وحبابنا. هادشي هما العالم الموازي ديالنا وحنا العالم الموازي ديالنا. الذي غير 6 تغييرات مقارنة بالمباراة الأولى. هذه الخطيرة، هذه اللقطة الخطيرة، إبراهيم ممتازة ونيال، إبراهيم. واه خويا إبراهيم، خونا جا الماك راه شد يسالخ. عاوتاني باش دير كلشي، فهمتي، دار كلشي جيت الاخر وفرطه. ولكن هاني شوف هادشي كيوقع كره تكون عندنا حنايا دابا حق الرب. ديك جواد بهذا بالرجوله هو ناضي، ولكن ما بغينا بحال هذا، فهمتي، بغينا نضحك. شنو هي هذه؟ شي مسابقة ديال صحيح قزيبه ولا شنو؟ واش لا ماشي بغيت نديرها زعما، ماشي لا، واش اللي قزيب شوقع صحا يقدر زعما يدير بها محتوى؟ كنعرف شي دريات دايرين carrière، ماشي غير محتوى، carrière زعما مستقبل قزيبتهم غير هي. واش كاين شي مسابقة ديال صحيح قزيب، فهمتي؟ كنعرف واحد صاحبي توقع. غنضحك معاك، تقلقش مني والله. يا شتاء امطري لعلك تغسلي قلوبهم من الحق. What what شنو هو ميشيل؟ اش بغا يقول زعما؟ واش شنو هذا؟ شي لقطة دي خارجه فيلسوف ولا شنو؟ ما فهمتش. الراق، المهم الراق راه فهمناها. الراق يا شباب، ابوناو في la chaîne باش الله يرزقكم بزاف الفلوس. الراق. خاصنا نربحوها الركراكي، خاصنا نربحوها الركراكي، وانت حتى الركراكي خليكم معايا. شوف واخا خسرنا داك، شوف واخا خسرنا الماتش واللعيبات، ولكن كيبقى احسن. شوف المغاربة ال sarcasme والله شي ناضي. حنا والله ما كاين بحالنا، اقسم بالرب الا تمشي فين ما مشيتي ما تلقاش بحالنا حنا. شوف تفويج اخي ديالك، تكون كاعي كذا ضرب دويره في ال social media ولا بخير، فهمتي؟ وشي خالقه مع شي كيضحك على شي، وشي مدخل الصرف على ظهر شي، ودايز عواشر كلشي ديال كلشي. المهم تبارك الله عليك خويا الصلاح، راه قلت لكم قبيلة في الفيديو راه غيكون معنا حاضر وحاضر بقوة. الدراري واحد المرة طرات لي نفس هاد اللعيبة هادي، ما عرفتش كيفاش نقولها لكم، ولكن كاين فلفله الحارة وكاين ديك فلفله، عرفتش هذيك العادية حلوة راه كتكون كبيرة واخرى صغيرة، الحارة صغيرة. هذا من نفس اللون خضر، كان فوق واحد الطاجين قادينو اللعيبة، بانت لي خضرة وكنا كناكلو فيه في الليل، كاين الظلام انا والدراري مع نايضه بيناتنا مسابقة، فهمت شكون بنادم كيدير الضغمه قد يدك. ولكن المهم حنا ماشي موضوعنا هذا، موضوعنا الحارة. انا مع ديك الجهد حساب ليا فلفله خضراء، ديك فلفله حارة هي فلفله خضراء، ديتها باق صيفط ومع ديك السرعة، فهمتي، لا نايضه بيناتنا ما نضغطش، ويطلع معايا الدراري واحد الحرارة هنايا، اقسم بالله الى الغد ليا الدراري فاش مشيت للطواليط. واخا ما بغيتش ندخلكم الطواليط، ولكن راه شوف تنين اخي ديال، عرفتي ديك التنين اللي كان في ديك Game of Thrones، كاين فوق العافية كيدير لك العافية من فمو، راه حنا كنا نفقوا بلاصة. المهم انا ما كنتش مأزو شوية من هذا الموضوع، ولكن انا وصلت لكم واحد الحالة طرات ليا حيت نتوما عزيزين عليا. السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناة ياس بلايس، عدت لكم بحلقة جديدة من GTA. عمي اسمح لي على قبل الدقيقة نيت بغيت نسولك. شكرا. ياك ما تسولنيش. فاهم الحياة، فاهم الحياة، صافي ما كاين لاش نعقدوها. غتسولني تعطيني شي موضوع انا شاداني عليه الحرقة غنبقى ندوي اللعيبة هاك، دوك ما تسولنيش صافي، دوك وغير من الاخر، من الاخر. حيت في التسريبات صاحبي تا هو حاط في سناب. لا ما تقوليش، انا اللي عارف داك الباك محطوطين الدريات، عرفتي تلقى تخيل والله ما كرهتش انا كون نخرجوا كلشي، ما كرهتش باش نلقى شي واحد، فهمتي، نشد فيه نديرو، فهمتي، نديرو concept. الا هاد الايامات بحال بدا شوية الملل، بحال هذاك الترولات ديال كاس العالم وداك الشيء، واخا طالع هادشي ترين غير هي بغي ما كرهتش اصاحبي. الدريات ما بغينا نشدو فيهم، فهمتي، كيبقاو اينات، وكنا ما كرهتش نشد في الدراري. كاينين بزاف الفيديوهات مجنونة، ولكن كيبقى هذا امجنن فيديو شفتو امجنن الدراري. المهم هذا من كتبته هو باين بحال الفيديو. الله الله عز وجل، وريهم الله، وريهم شي الله راه هو السير، والله غنتلاقاو مع بعض. خونا اللي كيصور تا هو، فهمتي، دير ليه الخاطر، قال لي وريهم اش خويا الله يهديك، والله يهديك، والله يهديك، وصلها خويا الله يهديك. الشينوي ولا ما عرفتش كيقولوا ليه، المهم الشينوي ولا الشينويه، بنادم هرب ليه وحق الرب. عمر الدبانه تقاول مع الخونات، وحق الرب هذيك كتبقى تجي تقرب لها، كتغدي لها ديك كتهرب، وديما كتسلت، وما عمرني شديتها. ولكن هذه الطريقة مجربه، فهمتي، مجربه بالدليل. من اليوم بان قوتي. ترى الخوادري شوهني يا صاحبي، هادي واحد الخوادري شوهني يا صاحبي. جايين في الطاكسي يا صاحبي، جايين في الطاكسي ولا راكبين معنا الدريات يا صاحبي. قرعت دريات كدايرين ولا صاحبي، عرفتي راه ما نقولش لك اصاحبي بياسات اصاحبي. ملاح. وناوي ان شاء الله غير حطنا الطاكسي، ناوي نوقف على شي وحده فيهم ومزيز السنة ولا بس راك عارف السبرديله شاريه ب 1600. المهم مدوكر على الحالة. غادي بحال هكا في الطاكسي والدريه راكب حدايا وهو راكب حدايا وكل ساعة تينغوصني، اقول لي يا خالد الوالد باقي عاد غلم ولا باعه. تنميك عليه تندور وجهي تندير راسي زعما بحال ما تنعرفوش تينغوصني شوية. راه تنهضر معاك خالد اصاحبي، عاد تندوي معاك، نقول لي واش الوالد باع النعجه البرقيه ولا ما باعهاش. وقول لنا خالد اخويا، قول لنا الوالد باع النعجات ولا لا. ولكن كلشي على ديك مزيز، فهمتي، تعرف السبرديله ب 1600. صاحب خالد، فهمتي، صاحب خالد اللي قال اخويا هو بعد من خالد، خلي خالد راه مزيز وباغي يطيح التيتيزه، فهمتي، خالد باغي التيتي، باغي يعيش بعد منه اخويا، هو تتابع وباغي يلمك اصاحبي. داكشي مواضيع خاصها تقال في بعض الاماكن، ماشي في كاع الاماكن. شوهناش اصاحبي. دريت هنا ونسالي الفيديو ديالنا، فما تنساش تابونا في la chaîne، دير like الفيديو، نزل تحت شي commentaire، دوزو عندي الانستغرام اللي كنخلقوها فيه ديال بصح، فهمتي، الدريات مزيان تما. الحضور كاين الحضور هنا، ما كاينش كنت تما ديما الحضور، راكم عارفين الدراري. خويا على خويا هانتي بحال جونا هذا اللحية، بغيتي تدوز مرحبا، ما بغيتيش حتى هي راه ماشي مشكل، ماشي ضروري، بقى معنا حتى هنا سيدي. راه like وضحك ليا مع راساتكم، مرحبا بك، داكشي for free. ونشوفكم في فيديو اخر، وتهلاو ليا في راسكم.